المقادير. ايش بدنا نعمل؟ وبدنا نعمل فيهم سنتش. يلا نجرب. لا قول ايش بدنا نجيب مقادير. بدنا نجيب صدر دجاج نص كيلو، ونحط البيضة عليه ونلخبطها، وندير عليه بقسماط، وندير كل المقادير هدول بهالدجاج. معلقة ملح، نص معلقة فلفل أسود، نص معلقة حبهان مطحون، نص معلقة وقرن فلفل أخضر، نص قرن ودبسين وبرضه. هلقيتنا نخربط البيض. هلقيتنا نخربط البقسماط مع بعض. هذه السنتشل لما عملناه بالبيض والبقسماط وقليناه على القلاية. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا على سبسكرايب وإعجاب للفيديو. مع السلامة.